Next station, Hassan Nazari Street. المحطة التالية هي شارع حسان بن ثابت. ستفتح أبواب جانب الأيسر. Next station, Hassan bin Thabit Street, and doors will open on the left. شارع حسان بن ثابت. انتبه للفجوة بين الرصيف والقطار. المحطة الثانية هي النسيم. في هذه المحطة يمكنكم التوجيه إلى المسار المنسجي وحافلات المسافرين. The next station is النسيم. Please change here the Purple Line and direct to Kingfisher. المحطة الثانية هي النسيم. ستفتح أبواب الجانب الأيمن. Next station, النسيم. And doors will open on the right.